محمود دغاري، عسلامة. عسلامة. يبدو أنك في حالة معناها مرضية. الحمد لله. الحمد لله. يبدو على ذلك على وجهك. الحمد لله. علمتني أنك دخلت في ضرب جوع بداية من يوم 28 جوان 2011 على خلفية خلاف وقع بينك وبين المختار سميد. مش خلاف، اعتداء. اعتداء علي. وضح لنا كيفاش اعتداء. كنت ماشي الجبس، عندي قضية باش نمشي الجبس. ايوا. مع 11 ونص، نص النهار الحاجة. ايوا. اتفقنا صاحبي باش نمشي وياه يوصلني الجبس. ايوا. كلمتني بنية ناشطة هنا، قالت لي نمشي البيرو، قلت لها خلي تو ما تمشيش، ماشي انا مانيش هنا. ايوا. قلبي حرقني، رجعت. ايوا. نلقى البيرو مكسر، الباب مكسر، وبشهادة عدم منافرة انا عندي فيه ما يثبت. ما تعرف خلع الباب تقصد؟ انا نلقاهم هنا 3 من الناس. شكون هما؟ المختار سميدة مع عزوز القريب مع شكون؟ صلاح الدين. صلاح الدين والله لحظة مش عارف صلاح الدين يخدم في المندوبية، ما فيش اسمه لا علينا مش مع احمد عمار يخدم شو اسمه. ايوه ما مش مشكلة. شكون لها؟ معهم واحد داخل بالبول داخل. باش ايوه هاي هسه بعد. نلقاهم مكسرين الباب، متصرفين في الفريزدار وخارجين الباب زمان الفريزدار، مقطعين تصاوري، جايبين اوراق خليتها وين موجودين، اوراق فيهم مناشدة للرئيس بن علي مخلوع. انتخابات 2009. اي بتاع 2009 جابوهم لي هنا. ايوه. سألته شنو هي هذه؟ ايوه. قال لي مختار الحركة وانت بدلت باسم المجد، وانا مجد دي مجدي. ايوه. نلقاهم مقطعين الاوراق بتاع حركة الديمقراطيين السلفيين في الباب. ايوه. منحيين كل ما هو ما عنده صلة بالحركة في الوحدة، موجودين هنا مقطعين. ايوه. في الحيوت. ايوه. عيطت مول الدار. ايوه. مول العمارة. شاف الباب مخلوع. ايوه. شاهدت على الباب مخلوع. عيطت لواحد اخر كيف وتلاقيه شهد كيف شاف. شنو نقول لك اخ، هز اثاث. ايوه. حتى الفرش منه بدا هز. حاسين ما خلى حد شيء، خلى لي التلفزه. ها يقول لك محمود هذا باعتباره هو رقم واحد في الحركه في طويل. ايش بيك تضحك؟ نضحك انا رقم واحد في الحركه. انا لا يعطيني الصحيح، هذا اللي قاعد فاهم، ما اعطيني الصحيح. كبير ياسر، عندي محضر جلسه كتاب العام هو اخر كاتب عام، هو ساعه عام 94 انا. ايوه 94. ايوه مثل ما حتى كاتب عام في تطوير. معناها المختار سميدة، حاب نفهم سي محمود كلامك، سامحني وش المتابعين يفهموا. معناها انت تحب تقول ان المختار سميدة ماهوش رقم واحد في الحركه في طويل. لا لا. اذا ما عندش حق باش يعمل عمليه قمع، هذا كان رقم واحد، يقول لك انا رقم واحد وبنتصرف بحكم صيغتي في الحركه. شنو هي صيغتك في الحركه باش تتصرف؟ اول حاجه أيوة. هو ربع عذر الاتباع من دم. شنو صيغته بالضبط المختار سميدة في الحركه؟ منسق. هيك منسق. ايش يعني منسق؟ لا هو طلب من المكتب السياسي باش يعطيه منسقته، ومنسق يحب ما يحضر. معنى منسق ما تعنيش انه رقم واحد. لا مش رقم واحد. لا. ايوه. ما يعنيش انا رقم واحد. ايوه. بقى شكون رقم واحد في الحركه في طويل؟ انا كاتب العام. محمود دغاري. نعم. بقى واضح. واضح. جلسه. هاي. معناها استعمل اشياء ما نحبش نوصفها. قبل ما نفوتوا في الكلام، نجول قصه حكايه المجد. ويقول سي المختار سميدة اللي انت قلت له اللي انا انتميت لحركه حزب المجد. يعقل هذه تو ثم حاجات ما يقبلهاش الانسان العقل. ايوه. هل يعقل الانسان منتمي للحركه ايوه يمشي ينجز من الحركه اخرى، ياخذ مسؤوليه من غير ما يستقيل ومن غير معناها ما ياخذ استقالته؟ هل يعقل؟ لا نسال فيه هل يعقل؟ ما هيش مقبوله بالفعل. كما هو معناها الشيء هذايا ما يقول الا الانسان الجاهل للقانون في الاحزاب. الاحزاب ما تنجمش انت من التجمع الدستوري الديمقراطي راهي الشعوب تمشي للنهضه او الحركه الديمقراطيه الاشتراكيين ولا اي حزب اخر. ايوه لازمك تكون مستقيل. ايوه
انسان مش مستقيم معناها منتمي للحركه ذيك ولا الحزب هذاك، ما ينجمش ياخذ مسؤوليه في حزب اخر، ما يخولش. واضح. ما ينجمش الانسان يكون انا مزدوج المسؤوليات في زوج احزاب. في زوج احزاب واضح جدا. انا هذه ادعاءات انا مردوده. واضح جدا. باش نوصلوا سي محمود. اللي ضرب الجوع اللي بديت فيه اليوم. اش ناوي تواصله؟ باش نتواصل حتى الاخر. انت نشوفوا انا ربما عندك امراض ربما تتنافى مع ضرب الجوع. عندي تيح لي السكر، عندي قرح في المعده. معناها انت قادم على الشهاده توا؟ نعم. تعرف ان الجوع ما يسعيش قرح في المعده، ما يسعيش السكر. اذا كان انا ظلت انا في الحركه وما تراجعتش قبل 14 جرفي وبعد الثوره باش نتراجع على حركه انتميت لها من عام 79. ما نتصورش اني انا باش نتراجع حتى لحظه. باهي على الاقل ثماش متابعه صحيه باش يتابعك اثناء الضرب بتاعك؟ الله اعلم، مش عارف. حتى المتابعه الصحيه ما حسيتش بها. انا باش ندخل في اضراب جوع. سمعني، هذا ما يسمى انتحار. هذا ما يسالش حتى مشكل. إذا كان هذا انتحار معناها الخلاف وصل. انت قلت ما تسميش خلاف، سمي اعتداء. وصل للدرجه هذه. اعتداء